في هذا الفيديو جبت لك واحد ال tool اللي غادي تختصر عليك بزاف ديال الوقت وغتزيد من الانتاجية ديالك، وانا متاكد انك غادي تشكرني عليها من بعد. AR Browser، واحد المتصفح بحال Google Chrome وبحال سافاري، ولكن فيه بزاف ديال المميزات بالذكاء الاصطناعي اللي غادي يعاونوك بزاف. الميزة الاولى اللي هي split view، تقدر تخدم بجوج tabs في tab وحده بلا ما تبقى غادي جاي بيناتهم، وهذا الشيء اللي غادي يخليك تركز ويختصر عليك بزاف ديال الوقت. الميزة الثانية اللي سميتها tidy tabs، غادي تكون انت بحالي كتفتح بزاف ديال ال tabs، هاد الميزة غادي ترتبهم لك بواحد الطريقة اللي غادي تقدر تلقى ال tab اللي بغيتي بكل سهوله. والميزة اللي واعرة واللي عجبتني بزاف هي ask on page. كنتي كتقرا مثلا شي article وكتقلب على شي معلومه، بلاصة ما تبقى تضيع بزاف ديال الوقت تقدر تسول بحال هاد الطريقة وغادي يطلع لك الجواب في البلاصه. ومازال بزاف ديال المميزات اخرين اللي غادي نخليك انك تكتشفهم من راسك، ولكن قبل ضروري تسيفي هذا الفيديو باش ترجع ليه منين تحتاجو، ولا بغيتي تشوف اكثر من هذا المحتوى خلي متابعه.